السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج أتاي مع الشب. هاد الحلقة غادي نهضروا على كيفية تربية الطيور الكناري، وهاد الحلقة غادي تكون استثنائية. معنا واحد الضيف عبد الفتاح السطوطي، أخصائي في تربية الطيور الكناري في مدينة ابن جرير. عبد الفتاح السطوطي من سكان مدينة ابن جرير، 27 سنة، حاصل على شهادة بكالوريا وحاصل على دبلوم كهرباء الصيانة الصناعية. تربية الطيور بديتها تقريبا هادي شي 5 سنوات حتى ل6. بدات على بالصدفة، بحكم واحد النهار لقيت واحد الطائر من النوع ديال البيروش، لقيتو في الزنقة وجبتو للدار وخديت ليه واحد الانثى ديالو والقفص، وحاولت انني نربي هذا النوع هذا. يعني هو تقريبا باش بديت، لكن مع المده يعني اكتشفت بان الطائر هذا يعني ما ارتاحيتش ليه وما لقيتش داك الشيء اللي بغيت فيه، بحكم ما كيغراتش، بحكم بزاف ديال العوامل. من هنا يعني بديت كنبحث على شنو هو الطائر اللي يكون مناسب. يعني دخلت في الانترنت، بديت كنقلب على انواع ديال الطيور. من هنا بدات الفكره وتم الاختيار على طائر الكناري، بحكم الطائر الكناري عنده بزاف ديال الخصائص اللي منها التغريد، بحكم عنده واحد الصوت اللي هو زوين. يعني من تما بدات المسيره. يعني الان الانواع اللي كنربي غير نوع الكناري فقط، ما كنربي شي انواع. بالنسبه للنصيحه ديالي اللي باغي يربي الكناري اول مره، هو اول شيء خاصو ضروري تكون عنده واحد الفكره عامه على طائر الكناري. يعني قبل ما يشريه خاصها تكون عنده واحد الفكره، يعني كيفاش كيتربى، شنو كياكل، كيفاش كيعيش. يعني يحاول يستعين بصديق، يحاول يعني يقلب في الانترنت، يحاول يعني راه كاين الان بزاف ديال المربين اللي عندهم محلات، يمشي يسول يقلب باش ملي يشري داك الطائر ويجيبو للدار يعرف كيفاش يتعامل معاه، يعرف فين. حيت هذا هو المشكل اللي كيوقع فيه يعني بزاف ديال المربين، انه كيمشي كيشري واحد الطائر كيجيبو للدار وهو ما عندوش شي فكره عليه. هنا فين كيلقى صعوبات باش انه كيفاش غيتعامل مع هذا الفرخ، كيفاش غادي كيبقى واحد، كيفاش غادي يوكلوه، كيفاش. هنا الطائر كيتضرر بواحد النسبه كبيره، وداكشي علاش كيموت، بحكم ان الكناري واحد الطائر اللي هو حساس، واحد الطائر اللي هو غالي، يعني يساوي شويه الثمن. يعني الا فات الثمن ليه يعني ممكن ما غاديش يعاود تجربه من جديد، غادي صافي غادي يقول انا ما فيا هذا الفرخ هذا. كيولي صعيب انه يشري فرخ عاوتاني بواحد الثمن اللي هو كبير ويعاود عاوتاني نفس التجربه. داكشي علاش من الاحسن يحاول يجمع معلومات ويعرف كيفاش يتعامل مع داك الطائر، باش ملي يجيبو للبيت يجيه ساهل كيفاش يتعامل معاه. الطائر الكناري كيف ما سبق وقلت واحد الطائر اللي هو جميل، يعني هو معروف بالتغاريد ديالو بالالوان ديالو. والطائر الكناري يعني كينقسم 3 الانواع او 3 الاصناف. كاين الكناري الشكل، وكاين الكناري اللون، وكاين الكناري الصوت. يعني بحكم الكناري الشكل كاين مثلا الفريزي، كاين الكلوستر، عندك الكناري الصوت كاين المالينوا، كاين التيمبرادو، كاين الهارز. وكناري اللون كاين الموزايك، كاين الريد فاكتور. وهاد الطيور يعني كتختلف، يعني هو راه صنف واحد اللي هو الكناري، ولكن الانواع كتختلف بحكم الا بغيتي تربي مثلا كناري ديال الصوت ما ممكنش تربي الكنار التيمبرادو مع الكناري الهارز، ولا ممكن تربي الكناري العادي اللي هو البلدي مع الكناري ديال المالينوا، بحكم ان يعني الكناري المالينوا عنده واحد الصوت اللي هو معين. الا ربيتي معاه واحد الطائر اخر عنده واحد الصوت اخر في شكل، يعني غادي يبدا ينقل منه، غادي يبدا يحفظ منه. هنا ما كيبقاش يعني الكناري ديال المالينوا. اشنا هو المالينوا؟ المالينوا هو الصوت، الا فتت تنحرف على داك الصوت ما كيبقاش يتسمى مالينوا، يعني كيولي طائر اللي هو ما عندوش واحد الصوت اللي هو بحال 100%. كذلك كناري ديال التيمبرادو، عاوتاني الكناري ديال الشكل.
كاينين هنا ممكن تربي الكناري ديال الشكل مع كناري اللون، ولكن كناري الصوت كيكون بوحدو، والاثمنه كتختلف يعني من طائر لاخر، بحكم ان ملي كتولي تلعب في السلالات كتولي تربي السلالات. هنا كتولي التربيه بحال كما نقولوا خاص واحد التربيه واحد العنايه اللي هي كبيره بزاف، بحكم هاد السلالات هادو هاد الانواع من الطيور فهي كتبغي واحد العنايه اللي هي كبيره بزاف، خصوصا الكناري اللي كيكون مستورد يعني اللي كيجي من برا، بحكم ان السلالات كاينه هنا في المغرب ماشي ما كايناش، ولكن الاغلبيه كتدخل يعني من ايطاليا من اسبانيا من انجلترا. هنا خاص واحد العنايه اللي هي تكون فائقه، حيت المناخ كيختلف، حيت المناخ في دول اخرى ماشي هو المناخ هنا في المغرب، لا المناخ عندنا في المغرب في شكل. وهنايا الاغلبيه المربين كيبداو بالتربيه ديال الكناري اللي هو بلدي كما كنقولوا الكناري العادي، حيت هو الكناري اللي بسرعه كيتاقلم مع الجو، وهو اللي كيصبر يعني كيعيش بزاف ممكن تنتج منه بشكل كبير. الكناري دورة الحياة ديالو على طول السنة كيمر من 4 المراحل. عندنا المرحلة ديال تغيير الريش اللي فيها حنا الآن اللي كتكون في فصل الصيف. هاد المرحلة هادي ممكن تدوم شهر ونصف حتى لشهرين، وكاين بعض الحالات الا كان الجو ماشي مناسب ممكن تمشي حتى لشهرين ونص. كتجي من وراها يعني في هاد الفترة ديال غيار الريش، هذه هي أصعب مرحلة ممكن تمر على أي طائر ماشي غير طائر الكناري، بحكم أن باش الطائر يبدل الريش ديالو كامل ويجيب ريش جديد ماشي ساهل. يعني هنا كتبغي واحد العناية اللي هي كبيرة بزاف. هنا فين خصنا نبازيو يعني على الكناري، هنا في هذه المرحلة خصنا نتهلاو فيه، نعطيوه تنويع في الخضر وفي الفواكه، نحاولوا نعطيوه التفاح الخوص، نحاولوا نعطيوه داك القريعه، نحاولوا نعطيوه شويه خيار، يعني نحاولوا نوعوا ليه في الخضر والفواكه، نحاولوا نوعوا ليه في الحبوب، نعطيوه شويه بيريلا، نحاولوا نعطيوه زرعه الكتان، نحاولوا نعطيوه الخرطال، نحاولوا نعطيوه الميلونج يعني حتى هو نعطيوه ليه مره في الاسبوع، باش الكناري تكون عنده واحد المخزون يعني من فيتامينات ومن بزاف ديال العناصر باش يقدر انه ينتج لنا واحد الطاقه اللي من خلال هذه الطاقه يقدر يغير الريش بواحد الطريقه اللي هي سليمه، بالاضافه الى الاستحمام والتشميس. حيت الاستحمام كيساعد الكناري انه يتخلص من داك الريش القديم ويجيب ريش جديد. ملي كتمر هذه المرحله كتجي مرحله اللي هي ديال الراحه اللي ممكن تدوم حتى ل 4 اشهر. علاش سميت مرحله ديال الراحه؟ باش الكناري يرتاح من ديك الفتره الصعبه ديال مرحله الريش اللي دوز. يعني هذه المرحله اللي هي راه صعيبه خاصو يرتاح منها. هنا كنوليو نلعبوا على لي فيتامين، كاينين لي فيتامين مثل الماكسيفور مثل الاوكسي فيتامين. هاد الفيتامينات هذه اللي هي مكملات غذائيه ممكن اننا نعطيوها للطيور ديالنا في الماء، باش الا كان شي نقص في عنصر من العناصر ممكن اننا نكملوه ليه بهاد الفيتامينات هذو. ملي كدوز هاد المرحله ديال الراحه كتجي المرحله ديال التبييض. هاد المرحله ديال التبييض اللي البعض ما كيدخلهاش في المراحل ديال دوره الحياه الكناري، يعني هو كيقول لك غير 4 المراحل، اما هي الا جينا نشوفوا في المعنى الاصح هي راه 5. الا دخلنا هاد المرحله ديال التبييض شنو الفائده منها؟ هو ان ملي كنبيو نكونوا مقبلين على مرحله يعني التزاوج، خاصنا يعني نديروا واحد الطريطمون للكناري باش نديروا ليه واحد الغسيل فين ما كان شي امراض ولا شي شوائب ولا شي سموم في الجسم ديال الكناري، خاصنا نتخلصوا منها باش الكناري يدخل الموسم ديال التزاوج خالي من الامراض، باش هاد الامراض هذه ما تنتقلش لينا للفراخ وتنتقل لينا يعني كما كنقولوا حنا القطيع، يعني دوك الفراخ الصغار وممكنش انهم يكونوا مصابين ببعض الفيروسات ولا بعض الامراض اللي ممكن يعني تنتشر لينا عن طريق الاباء. هنا من بعد كتجي مرحله ديال التجهيز،
وهذه المرحله اللي هي مهمه. الا ما جهزناش الطيور ديالنا المرحله ديال التزاوج راه ممكن نلقاو بزاف ديال المشاكل في المرحله ديال الانتاج، بحكم ان العديد من المربين كيعاني من البيض الغير مخصب. يقول لك انا عندي النتوه ديالي فرخات او بيضات، يعني 5 بيضات 6 بيضات، ولكن كنتفاجئ بان ما فيهاش فراخ. هنا كنقول ليه بان خاصك تلعب على مرحله التجهيز. هنا كنجهزوا الطيور ديالنا يعني ببعض المحفزات، مثل المحفزات اللي كتكون فيها فيتامين او، حيث هذا الفيتامين او هو المسؤول عن التخصيب ولا هو المسؤول عن الجهوزيه ديال لي كناري. كاينين يعني مواد اللي هي اصطناعيه مثل فيتامين ا 3 او، كاينين عناصر اللي هي طبيعيه مثل اللوز، مثل الفلفل الحار، مثل السبانخ، مثل الكرافس، مثل الفلفل الحار. يعني بزاف ديال الاطعمه اللي هي كتحتوي على هاد المحفزات ممكن اننا نقدموهم يعني الطيور ديالهم. من علامات الجهوزيه هو الذكر كيكون كيغرد بواحد النسبه اللي هي عاليه بواحد الفتره اللي هي طويله وبواحد الصوت اللي هو عالي. وبالنسبه للاناث راه الى الانثى بانت ليك بدات يعني نشيطه وكتتحرك كثير في القفص وبدات كتلعب بالخيوط وبدات كتجمع في العش، هنا عرف ان الانثى راها جاهزه. صافي من هنا كدوز مرحله ديال التزاوج اللي هنايا صافي. هذه هي المرحله ديال الانتاج اللي تقريبا كتبدا من شهر 1 في شهر 2 حتى لشهر 6، يعني تقريبا المده ديالها 6 اشهر. هذه هي المرحله ديال التزاوج. من المرحله ديال التزاوج كتجي المرحله ديال تغيير الريش، يعني هنا كنبداو ندوروا في واحد الحلقه ديال دوره الحياه ديال الكنار. هي بالنسبه لهذه الهوايه هي هوايه في الاول اولا وقبل كل شيء، ولكن باش تاخذها كمهنه خاص تكون عندك درايه، واحد الدرايه اللي هي كبيره في هذا المجال ديال التربيه ديال الطيور. بحكم يعني ماشي هي بحال التجاره عادي، حيت ملي كتولي تاجر في واحد النوع يعني من الطيور هنا خاصك تكون عندك فعليا خبره يعني كيفاش تفرق بين الذكر والنتوه، كيفاش تفرق يعني بين الامراض، بحكم ان الطيور كتعرض لمجموعه من الامراض اللي خاصك تكون عند درايه بها وتعرف كيفاش تعالج. حيت هنا خاصك تكون كاسب واحد الخبره اللي هي كبيره باش لا تلجا عندك داك السيد اللي باغي يشري من عندك وسولك تعرف كيفاش تجاوبه. ما يمكنش غادي يجي عندك واحد السيد يبدا يسولك على الفراخ وانت ما عندكش درايه ولا ما عندكش باش تفيدو. يعني راه هنا ما يمكنش انك تمشي بعيد في هذا المجال. وهاد هاد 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 المجال هذا ممكن تاخذه كمهنه، ولكن كيف ما قلت خاص ضروري تكون عندك واحد المعلومات اللي هي كافيه. وتا لا بغيتي تبدا ما خاصكش تبدا يعني كيف كنقولوا حنايا يا اما تافونسي في هذا المجال هذا وتدخل فيه صحيح، يا اما تبعد منه. يعني الاغلبيه كيبي ياخذ هذا المجال هذا كمهنه، ولكن ما كيمشيش فيه بعيد بحكم خاص تكون ضروري عنده واحد التجربه اللي هي متراكمه على طيله السنوات. خاص تكون عنده درايه كبيره ويكون عارف الاثمنه ديال الاقفاص ويكون عارف، يعني خاص يكون عنده احتكاك يعني في هذا الدومين، باش غيجي من ليله وضحاها ويقول ندير مشروع ديال الفراخ هو بعيد كل بعد على التربيه، راه ما يمكنش. يعني صعيب انه يمشي في هذا الدومين هذا. الرساله اللي نبغي نوصل هي خاصها اولا ضروري خاص تكون واحد النظره اللي هي ديال التعاون وديال نتعاونوا ما امكن مع دوك الناس اللي كيبغيو يدخلوا لهذا المجال ديال تربيه الطيور، بحكم ان واحد كيكون يلاه باغي يربي هاد الطيور سواء الكناري او سواء اي نوع من الطيور، كيلقى صعوبات. يعني كيلقى صعوبات كثيره، يعني ما كيكونش فاهم، ما كيكونش عارف، يعني كيبغي يسول. يعني فين غادي يلتجئ لهاد المولوعين، يعني لهاد المربين ديال الطيور. هنا الرساله اللي كنبغي نوصل لهم، حاولوا ما امكن ما تبخلوش يعني بالنصائح ديالكم، ما تبخلوش بديك الاسرار او بديك التجربه اللي توصلتوا ليها.
بحكم ان كاينين بزاف ديال المربين يعني كتكون عنده واحد التجربه اللي هي كبيره متراكمه في طيل السنوات. ملي كيجي يسولو واحد السيد اللي هو يلاه باغي يبدا كيبخل عليه، ما كيبيش يعطيه المعلومات الكافيه. يعني كيقول لك وانا يعني بحثت بزاف، كسبت خبره، تعذبت باش نوصل لهذه المعلومه ولهذه النتيجه. يعني كيجي واحد يعني في البدايه ديالو كيتلقى المعلومه اللي بدون ما يشقى عليها، بدون. هنا ما عمرنا غادي نزيدوا بهذا المجال ديال التربيه لقدام. حاول ما امكن تساعد، يعني ما امكن تساعد الناس اللي باغا تدخل لهذا المجال. ويعني كيف ما كاينين صفحات بزاف، كيف ما انا عندي صفحه في الفيسبوك، صفحه يعني مربي طيور الكناري، وعندي قناه في اليوتيوب اللي سميتها قناه طيور الكناري، يعني اللي من خلالهم كنحاول ما امكن انني نقدم معلومات ونقدم يعني شويه من الخبره المتواضعه ديالي للناس. يعني ما كنحاول ما امكن ما نبخلش على الناس، يعني داكشي اللي كنعرفو كنحاول نقدمو. يعني هذه هي الرساله اللي كنبغي نوصل لجميع المربين. حاولوا ما امكن تعاونوا بيناتنا، تعاونوا مع بعضياتنا، اللي خاصاتو شي حاجه ما يبخلش بها، وراه الخير كما كيقولوا في المساعده.